السلام عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله بخير وعساكم دوم بخير. ونبدأ بفيديو جديد. جبت لكم برنامج إلا خرافي وميزته من أكثر من بعد تجربة 10 تطبيقات أو أكثر، هو تغيير الصوت. تغيير الصوت تقدر تسجل صوت وبعدين تضيف عليه تأثيرات لأكثر من 30 تأثير. تقدر تفتح ملف صوت أنت حافظه بجهازك من قبل وتضيف عليه التأثيرات. تقدر من نفس البرنامج تسوي شير لكل البرامج. ما أريد أحرق لكم الشرح، ويلا نروح للشرح وإن شاء الله يعجبكم. ورجعت لكم ونقدر هسه نشرح البرنامج ونجرب عليه وإن شاء الله يعجبكم. ندوس فتح. عندنا 3 اختيارات وهاي واجهة التطبيق: فتح ملف صوتي، تسجيل ملف صوتي، والملفات الصوتية المحفوظة. اختيار راح نشرح عليه. راح نشرح أول اختيار فتح ملف صوتي، يعني أي صوت عندنا دوس سماح أكيد، استعراض أو اختيار استعراض أكيد. احنا نختار وين الموسيقى اللي خالينها، مثلا سناب تيوب، الأوديو، عندنا هاي الأغاني. نختار احنا أكيد يعني مو إلا أغاني، أي شي محملة صوت محملة تقدر تختاره. مثلا أي شي نختار هاي، راح تطلع لنا هاي الواجهة. نقدر نغير الصوت بهاي الاختيارات. انت بعد عندك رجل آلي، هي هاي العادية. عندنا اختيارات هواي، راح نجرب ايش كم وحدة عمود لا يطول الفيديو ولا يصير ممل. نجرب الرجل الآلي. والله برنامج خرافي. نروح على الطفل. الله الله. نروح هسه الرجل عجوز. ترى برنامج خرافي. واحد سكران. نجرب هذا الله. عندنا هواي اختيارات وتأثيرات. انا راح اجرب لكم كل فيديو كل صوت بشكم وحده. عندنا هاتف ارضي ما راح نحتاجه. برنامج خرافي الشيطان، فيلم مخيف، فشي الا خرافي. الله. كمل الشرح. الهاي الغاء، الهاي الفتح ملف صوت، يعني احنا حافظين الصوت ونريد ان نغير عليه التأثيرات. هسه نجي تسجيل ملف صوتي، يعني بصوتنا. ما راح يقدر يسجل الملف الصوتي لان احنا جاي نسجل فيديو. زين، عندي انا مسجل مقدمة. ثواني، مقدمة مال الفيديو عندي انا ايه. هذا العادي. ظهور المطرب والموزع نادر حمدي ويا زوجته وامه الفنانة عفاف حمدي. هذا صوتي اوكي، انا حافظه من قبل، مقدمة مال البرنامج. راح نجرب الطفل. ظهور المطرب والموزع نادر حمدي ويا زوجته وامه الفنانة. راح نجرب الامرأة البنية، يعني هاي الاختيار. ظهور المطرب والموزع نادر حمدي ويا زوجته وامه الفنانة عفاف حمدي، اللي كانت مفاجأة. فشي خرافي. هنا عندنا الملفات الصوتية المحفوظة، يعني الحافظيها. ان شاء الله عجبكم الشرح، ولا تنسونا من الدعاء